ازيكم عاملين ايه؟ هنعمل النهاردة وصفة تحفة والله زي ما بقولكوا كده. هنعمل بيكاتا بالشامبينيون اللي هي بيكاتة اللحمة بصوص المشروم والكريمة. تعالوا نشوف عملناها ازاي. هنجهز عندنا اللحمة ويفضل ان هي تكون نوع لحمة بيستوي بسرعة، زي مثلا انا هنا جايبة النهاردة انتركوت. لو عندك فيليتو كمان هتبقى حلوة قوي في الوصفة دي. ممكن كمان اللي هي القطعيات بتاعة الستيك او اللحمة الفيليه. اهم حاجة ان ما تكونش القطعة سمكها تخينة عشان تستوي معانا بسرعة وما تاخدش معانا وقت او ما تشدش. هجيب عندي طاسة كده أدهنها زيت أو قطعة سمنة أو قطعة زبدة زي ما تحبي. يفضل برضو إن الطاسة هعمل فيها الطبخة أو الوصفة بتاعتنا كلها، فيفضل إن هي تكون كبيرة شوية عشان تاخد كل مكونات الوصفة. هنا اللحمة أنا رش عليها شوية فلفل كده أسود على الناحيتين، وهبتدي أول ما الزيت يسخن هبتدي أضيف اللحمة بتاعتي عايزاها تتحمر من الناحيتين. اللحمة خلاص ابتدت تاخد لون حلو كده وتستوي او تخش في سوا، فخلاص انا هشيلها كده خلاص وهبتدي اضيف باقي المكونات بتاعتنا. طبعا مش بنسيب اللحمة قوي على النار لانها اوريدي في ناس بتاكل اللحمة اصلا نص سوا كده، بيبقى جواها العصارة بتاعة اللحمة مش الدم الاحمر، ده بيبقى عصارة اللحمة. فما نحرقهاش قوي على النار او ما نسويهاش قوي على النار عشان ما تشدش اكتر، كل ما بنسيبها اكتر كل ما بتشد اكتر معانا. والباقي وصفتنا النهاردة هنحتاج طبق مشروم فريش مش معلب، وهنحتاج كوباية كريمة لباني، وكمان بصلاية صغيرة مفرومة ناعم. هنيجي بقى للمشروم. المشروم الفريش يا جماعة بيبقى هو كله طين كده، فما باجي انضفه ما بغسلوش، ما بيتغسلش ابدا ابدا المشروم الفريش. هجيب يا اما منديل يا اما سكينة رفيعة، وزي ما انتوا شفتوا كده بالمنديل هبتدي امسح الطين اللي عليه دوت. هتلاقوا قشرة رفيعة خالص كده بتتقشر معاكم مسافة ما انتوا مسحتوا بالمنديل. لو صعب الموضوع ممكن بسكينة برضو رفيعة خالص كده هتبتدي تشيلي أول قشرة خفيفة خالص رقيقة، هتتشد معاكي بمنتهى السهولة. بالمنديل أو بفرشة كده بننضف كل الطين اللي عليه، لكن ما بيتغسلش خالص لأنه لو اتغسل هيشرب كمية مية رهيبة كده وهيبوظ وانتي بتعمليه. هنا نضفنا كل كمية المشروم بتاعنا، وطبعا الاسود اللي فيه ده باقي المشروم من الجوه يعني من القلب بتاعه ما بنتنضفش او ما بيترميش. وببتدي اقطعه كده بالشكل اللي انتوا عارفينه اكيد اللي هو شكل المشروم بتاعه من جوه. اقطعه كده شرايح عشان ابتدي اضيفه على الطبق بتاعنا النهاردة. يُفضّل في الوصفة دي إن إحنا نجيب المشروم فريش ما نجيبش المُعلّب، هو كمان بيبقى طعمه أحلى بكتير من المُعلّب، بالإضافة إن أي حاجة فريش طبعًا هتبقى أحسن من أي حاجة فيها مواد حافظة، فيُفضّل الفريش. بالإضافة طبعًا إن المشروم فيه كمية فيتامينات رهيبة يا جماعة، فيتامين د وفيتامين ب، فيعني بجد بجد حاولوا تدخّلوه في وصفاتكم، مفيد كمان للأطفال. ممكن نعمله مع البيض كده اومليت الصبح مع شوية سبانخ وشوية مشروم وبيض اومليت، بيبقى طعمه حلو قوي. فحاولوا تدخلوه في وصفاتكم، ولما ندخله ندخل الصحي اللي هو الفريش، ما ندخلش اللي هو معلب او فيه مواد حافظة. المهم هنرجع هنا لوصفتنا النهاردة. جبت هنا مطرح الطاسة اللي كان فيها اللحمة ما بنضفهاش او اي حاجة، بسيب كده الدهون والحاجات اللي نزلت منها وبضيف عليهم البصلة المفرومة.
هستنى كده البصلة بعد ما قلبتها في كل الدهون بتاعة اللحمة هستنى تدبل، وهبتدي أضيف عندي المشروم اللي احنا قطعناه أو عيش الغراب أو الشامبينيون زي ما بيسموه، يعني هبتدي أضيفه على البصل وأقلبهم كويس قوي، وابتدي أضيف التوابل بتاع طبقنا النهاردة. وفي كمان بعض الدول العربية بيبقى بتسميه أو معروف عندهم باسم الفطر، فهو يا مشروم يا فطر يا عيش الغراب. هنا بعد ما قلبنا المشروم مع البصل هبتدي أضيف عليه التوابل. هحتاج لملح، فلفل أسود، مش هكتر فلفل أسود لأننا ضايفين على اللحمة، وكمان هحتاج بهارات لحمة أول 7 بهارات، وهحتاج بصل بودر. وهي دي التوابل بتاعتي، مش بكتر فيها، خاصة أنا بحب أي وصفة فيها لحمة إن أنا ما كترش التوابل وأقعد أحط كل التوابل على بعض، لأن اللحمة لو انت جايبة قطعة لحمة كويسة هيبقى طعمها حلو، مش محتاجة أي بهارات. وبلاش يا جماعة من فضلكم لو سمحتوا، رجاء بلاش كل أكلة وكل وصفة تضيفولها مكعب مرقة، بجد ده غير انه خطر، هو بيبوظ، بيبقى كل الوصفات نفس الطعم بالاضافة بقى لخطورته يعني. فخلينا في التوابل الطبيعية اللي احنا متعودين عليها من زمان، من ساعة والدتي وجدتي وكلنا. هنا زودت نص كوباية مية، وهبتدي أضيف اللحمة مع المشروم والبصل تاني عشان تكمل سواها. في ناس في الخطوة دي بتحب تضيف معلقة دقيق على المشروم والبصل، بس أنا بفضل إن احنا منضيفهاش، كده كده انتي لما المية تغلي شوية مع اللحمة الصوص هيقل وهيتقل. هغطيها واسيبها شوية كده بس الصوص يتقل شوية واحس ان اللحمة استوت او طريت معايا شوية. وزي ما قلنا لو قطعت اللحمة فيليتو او رفيعة هتستوي معاكي بسرعة. وبصوا القوام بتاعتها تقلت، مش محتاجة لدقيق ولا اي حاجة. هبتدي دلوقتي اجهز كوباية الكريمة اللباني واضيفها على الطبق واللحمة والمشروم بتاعنا النهاردة، واسيبهم يوطي، اهدي النار شوية عليهم، اسيبها مع اللحمة ومع المشروم شوية. زي ما قلنا هنهدي النار عليه الطبق، مش عايزة الكريمة تقعد بكتير على النار، هي بس يا دوبك انا عايزة اللحمة تتشرب من طعمها، وهي تختلط كمان بصوص المشروم مع اللحمة مع البصل، تاخد من طعمه، واللحمة كمان تشرب من الكريمة، لكن مش هقعدها كتير. ويتقل بس القوام شوية زي ما تحبي، طبعا في ناس بتحب الصوص ده خفيف وفي ناس بتحبه تقيل شوية، زي ما انتي حابة. هتسيبيها شوية وبعدين هتبقى جاهزة معاكي. هنا زي ما انتوا شايفين كده انا بالنسبة لي القوام ده كده حلو جدا مظبوط. لو حابة تضيفيه على رز، حابة تاكليه مع مكرونة، مع خضار سوتيه، براحتك خالص. والطبق كده جاهز معانا، بجد من احلى الوصفات للحمة وللمشروم. روعة روعة روعة. الولاد كمان بيحبوه قوي، سهل ولذيذ وطعمه جميل، واللحمة بتدي مع المشروم تيست عالي جدا. والله بكلمكم بأمانة ده أحلى طبق، يعني بالنسبة لي ده طبقي المفضل. أحلى طبق، طبق الفنادق المشهور دايما، هتروحي في أي فندق أو أي مطعم هاي كلاس هتلاقيهم ده طبق رقم 1 عندهم. طبق البيكاتا بالشامبينيون أو بيكاتة اللحمة بالمشروم والكريمة، بجد حلو قوي قوي قوي، لازم تجربيه وكمان تقولولي في الكومنتات عجبكم ولا لأ. تعالوا نشوف بقى هنقدمه ازاي وهنقدمه مع ايه.
طبعًا طبق البيكاتا بما إنه فيه لحمة وكريمة ومشروم فهو طبق إلى حدٍ ما تقيل ودسم شوية، فهناخد منه قطعة كده فممكن تقدميه مع خضار سوتيه، ممكن تقدميه مع رز مسلوق، ممكن تقدميه مع رز أبيض، مع مكرونة مسلوقة، انتي براحتك زي ما تحبي. أنا النهاردة قدمته مع رز بالشعرية بجد طبق تحفة. لو انتي أول مرة تجربيه فلازم تجربيه مرة على الأقل، وصدقيني مش هتبقى آخر مرة تعمليه. ولو انتي بتعمليه على طول قوليلي ايه تركاتك فيه، ووصفتي النهاردة عجبتك ولا لأ، وبتعمليه كده زيي ولا في حاجة بتزوديها. أتمنى تكون وصفتنا النهاردة عجبتكم. أتمنى وصفتنا النهاردة تكون عجبتكم والفيديو يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وكومنت واشتراك وتفعلوا الجرس يوصلكم كل فيديوهاتنا الجديدة. بحبكم، هتوحشوني، والسلام عليكم.